السلام عليكم بنات. وحدة من عندكم طلبت مني اشرح هذا الموديل. بنات، هذا الموديل بشرح هواية، فاني اول شغلة حسويها حشتغل اليلق البوليرو وحشرح لكم عن الكلوشة، وباقي اجزاء الموديل حتصير جزء ثاني. نبدي بنات. بنات، هذا قياس X large، قياس X large بنات. طول البوليرة او اليلق حيكون 40 سنتيم، 40 سنتيم طوله. عندي هاي قطعة مطبوقة اربع طبقات، حفصل الظهر والصدر سوا، بعدين افصل واشتغل اكمل. عندي الكتف 42 سنتيم، تقسيم اثنين، 21 زائد واحد حيكون 23، 23 سنتيم، 23 سنتيم. عندي محيط الصدر عندي محيط الصدر 100، تقسيم 98. بنات، عندي محيط الصدر 98 تقسيم أربعة، 24 زائد واحد حيصير 25. عندي محيط الخصر عندي 88 تقسيم أربعة، 22 زائد واحد حيصير 23. هسه بنات، ححدد حفرة الركبة. حفرة الركبة 7 سنتيم. أنزل بيها 3 سنتيم، أنزل بيها 3 سنتيم. هاي بنات، هاي عندي حفرة الركبة بالطريقة هاي. أنزل بالكتف 1 سنتيم، أنزل بالكتف 1 سنتيم وأحفر. أحفر غبي. هسه بنات، الردن حتكون عندي حفرتها 25 سنتيم. الردن عندي حتكون حفرتها 25 سنتيم. هسه بنات، أنزل عدل وأبدي أحفر بصراحة. هاي بنات، شلون أنا حفرت؟ هاي الخطوط العدلة مثل كل مرة أقول لكم عليها. هاي هنا طول الحفرة، وهذا لهنا محيط الصدر. بهالطريقة هاي بنات، بهالطريقة هاي دخلت 1.5 سنتيم، دخلت 1.5 سنتيم وجيت حفرت. زين بنات، هسه بنات الخصر، هذا الخصر بهالطريقة هاي. هسه حجاوب وياكم. بنات، قلنا طول البوليرو حيكون 40 سنتيم. هاي الظهر والصدر سوا، بعدين اجي انزل 1 سنتيم، هذا ال1 سنتيم ادخل بالحفرة بنات. حفرة 25 سنتيم. بنات، هاي قياسات مثل ما قلت لكم X large. هاي بنات، وهاي قدامكم ححفر التخصيرة مال حفرة الخصر، يعني بهالطريقة هاي. بنات، هاي اي من هنا لهنا حيكون خصر يعني خصر البنية. أنا عندي خصر البنية 88، 88 قسمت على 4، 22، زيدت واحد، 23. زين بنات، لأن هذا لازم هذا قلت لكم بنات قياس X large. هسه اجي افصل هاي القطعتين، اجي افصل الظهر. الظهر ما حلعب بيه، حيبقى مثل ما هو. الظهر حيبقى مثل ما هو. اجي على الصدر. الصدر بنات هذا اللي يلق بيه بياخه، يعني لازم شو اسوي؟ لازم احفر للياخه. الحفرة بنات، الحفرة مال الياخة هذه 7 سنتيم، انزل بيها 8 سنتيم. هاي 7 سنتيم يعني 4 اصابع، انزل بيها 8 سنتيم، 8 سنتيم يعني لهنا. هسه لازم ارد اصلح الحفرة. هسه ابدي اصلح الحفرة بهالطريقة هاي او بهالطريقة هاي. هاي بهالطريقة هاي، وهاي الدخلة بهالطريقة هاي حاجة أفرها. إن شاء الله واضح بنات. هسه حبدي أصلح. هي بنات، هي مو يعني هو مو غلط بدي أصلحها، بس لا، مو أنا حافرة اثنيناتهم ظهر. بس صارت عندي هاي الحفرة. هسه بنات شو أسوي؟ لازم آخذ الفرة مال بوليرو. حتبدي الفرة، حتبدي من الركبة توصل للنهاية بهالطريقة هاي. بنات ايش قد ادخل بيها؟ هاي من هنا ادخل بيها 10 سنتيم بهالطريقة هاي. اسوي الحفرة بهالطريقة هاي بنات. اجي للنهاية. هسه احفر قدامكم. بنات هذا عندي اليلك بحساب كمل. هسه بنات. ما شده كلش رقيق، مو مسيطر عليه. هسه بنات يا اما هذا بالاصل كل قطعة اسويها مرتين للصدر، التحشام مالته حتى شلون او التنظيفه مالته شلون حتكون. يا اما اصلا اني من اجي افصله، اذا كان قماش خصوصا ناعم ورقيق مو قماش ثخين، اجي قبل افصله مرتين. حيصير التنظيفه مالته يعني هذا اقلبه وتصير تنظيفه من نبي يعني. يا اما قماش ثاني خاص بالبطانه اجي استعمله. زين بنات. وشغله اختياريه همين، الصفحتين تبطنيهن او لا تكتفين، والظهر تبطنيه بس جزء من عده. هاي شغله اختياريه. زين بنات. هسه ايش بقى عندي؟ بقى عندي الردن. بنات انا مثل ما قلت لكم هذا الموديل بيه هوايه شرح، فاني حكتفي بس باليلك. زين بنات، هذا هسه عندي كمل. هسه عندي اجي على الردن. الردن بنات 3/4. الردن بنات 3/4، يعني طولها حيكون 40 سنتيم، عرضها حيكون، طولها حيكون 40 سنتيم، حيروح سنتيم للكفة وسنتيم للخياط، حتصير 38، كلش مناسب. عرضها حيكون 25 سنتيم. ليش 25 سنتيم؟ قلنا الردن عبارة عن نصف قياس نصف محيط الصدر زائد 1 سنتيم للخياطة، النتيجة تطلع 25. زين بنات، النتيجة تطلع 25. راح يكون بنات مثل كل مرة أعوف 4 أصابع وأنزل 5 أصابع وحبدي. بنات هاي أنا أخذها طبقتين، هي إنسان مو طبقة بس حتى يعني أختصر. هاي المنطقة اللي حتكون، هذه المنطقة هذه بنات حيكون قياسها 16 سنتيم، 16 سنتيم. وأشيك على نفسي، أشيك على نفسي بنات شلون طلعتها، أشيك على نفسي بحيث المقدار اللي أنا مرتاحت له، المقدار اللي أنا مرتاحت له. زين بنات، وهاي لا تنسون هذا قماش، هذا القماش يتمطى، فخلي اتجاه المطة مالته بالعرض حتى بسهولة ألبس وأنزع. زين بنات، المطة مالته حتكون بالعرض. عندي طلعت هاي هذه المنطقة طلعت عندي 24، نصها جديد يعني نصها حيكون 12، نصها حيكون 12 زائد 1 للخياطة حيكون 13. بهالطريقة هاي بنات. هسه اجي بهالطريقة هاي ان شاء الله واضح بنات. بنات بقت عندي الياخة، الياخة مال اليلق. عندي هاي الردن مثل ما تشوفون، هذا الردن هاي المفروض تطلع هاي هسه يعني نص ردن، نص يعني هاي لازم وصلة 4 طبقات واجي اطبق عليها هذه القصة. زين بنات الياخة شلون اطلعها؟ الياخة الياخة حيكون عرضها 4 سنتيم عرض، يعني قطعة مال قماش 8 سنتيم، اجي من اطبقها يصير 4 سنتيم. زين بنات، شلون اجي الياخة؟ الياخة بهالطريقة هاي بنات، افرها برا ما اخيط، افر يا اما شريط القياس يا اما اجيب شريط اخذه طويل 4 اصابع، من اطبقه يصير 4 اصابع، واجي افره بهالطريقة هاي واقصه. زين بنات، احط له لاصق واخيطه.